وصلنا المرة الماضية في محاضرتنا عن موضوع zero center zero أو هذا المركز باستخدام أكثر من method، والأهم ألا وهي أن يكون عمودي هذا المركز، خط منه يكون عمودي على إيش؟ على السرعة. فوصلنا عند هذه النقطة وحلينا السؤال المرة الماضية. نروح دائما ما يأتي بعد السرعة هو التسارع. فبدنا نحكي اليوم عن ال relative motion analysis، وتقريبا هو أهم موضوع يعني بالتوازي مع السرعة في كل ال course، ألا وهو relative motion analysis using or for acceleration. For acceleration. Classical way, we know that the acceleration is the derivation of the إيش؟ Velocity equation. Therefore, we recall the velocity equation as we learned before. We learned that the velocity of any two points cannot be can sorry can be related using the relative motion analysis or the relative motion equation. We started that from the initial one. If I can go back to the initial one, which was the velocity, which sorry, the position. And we said before, we had a simple system, any link, any bar, any body that has 2 points, okay? These 2 points, they have determined distance between them, okay? And the system or the body is affected by general plane motion. And we said before, the general plane motion usually include two types of motion, the rectilinear motion and what is called rotation about fixed axis. So it includes the both motions. All right, let's imagine that this body, if you remember, okay, this body which is has 2 points. It can't be having more than 2 points, but we need to apply that in 2 points only. Okay. Okay, these 2 points, we can say this A and this B. As you remember, we have written that position of A equal to, or position of B, we can say position of B, RB equal RA plus relative position B with respect to A. Okay, that's what we have written before. Okay, classic equation that we learned before. When? في chapter 1 أو في chapter 12 اللي درسناه. الآن الجسم شو بيتعرض ل general plane motion. يعني ال general plane motion بعد فترة صار الجسم وين؟ صار الجسم هون. يعني ها الرسمة هيك صار الجسم هون. هاي النقطة A وهاي النقطة B، عفوا هاي النقطة B، هاي النقطة A الجداد. dash dash ممكن تسميهم. هذا بعد ايش؟ برهة من الزمن، بعد ايش؟ فترة من الزمن. فالآن شو اللي صار مع ال system exactly؟ اللي صار مع ال system انه مشي، اعتبرناه انه مشي translating، بعدين عمل rotation، فهي ال rotation بمقدار delta theta. طب والفرق ما بين هنا، okay؟ اذا عمل بهذه الطريقة translation، اذا RB بدها تساوي RA، خلاص مش مشكلة، ما فيش relative position بينهم. هذا اذا عمل ايش؟ translation، ما في مشكلة. okay؟ اذا الان بشتقهم بتصير velocity A بتساوي velocity B، وهذا معروف لمين؟ لل translating motion، انه اي نقطتين على الجسم بيعمل translating motion شو مالهم؟ متساويات، لهم نفس السرعة يعني، ولهم نفس التسارع. That's good. بس احنا اللي صار عندنا general plane motion، فشو صار عندي انا؟ صار عندي with translating with translation again is rotation. فبالتالي بطلت هذه المعادلة only valid، فبالتالي نعملها derivation. Let's take the derivation with respect to the time d over dt for both terms or for t terms. لما اخذنا derivation للاولى شو بيطلع عندي هون؟ مباشرة واضحة إن هذه velocity B، absolute velocity of نقطة B، of point B، velocity A زائد ال derivation لهي النقطة. هذا أنا شرحته بس حاب إني أكده هون يعني. okay؟ فوجدنا إنه التغير في هذا ال position اللي هو سميناه هون إيش؟ d r B with respect to A شو بيساوي؟ حسب قوانينه، هاي d theta شو بيساوي حسب القوانين اللي تعلمناها وين؟ بال mathematics، إنه هاي التغير البسيط اللي صار عندي في ال position بسبب ال rotation شو اسمه؟ d r B with respect to A. وشو وجدناه؟ إنه بيساوي d theta مضروب في مين؟ في r B with respect to A. تمام؟ d theta مضروب في r B with respect to A. طب إذا أنا أخذت هذا ال term وحطيته فوق بدل d r B، شو بصير عندي؟ بصير هذا ال term velocity B بتساوي velocity A زائد this term اللي هو d theta مضروب في مين؟ r B with respect to A. حكينا بنشتقهم أو مع الزمن. تمام؟ الآن to be honest إنه d theta it's considered for the إيش؟ Rotation, which is exactly considered for direction. لكن RBA ظلت constant، المسافة RBA هاي 5 سنتيمتر ظلت 5 سنتيمتر، 10 متر ظلت 10 متر، ما بتتغير. فشو صار عندي التغير؟ فقط في d theta. فالآن بما إني أنا بشتغل مع vector فبالتالي ما بتزبط ضرب هيك، وكمان الزاوية جاية بعمودية على مين؟ على ال radius. فبالتالي هون حولتها لمين؟ حولتها ل cross product. وهي ال term شو صار؟ شو صار يا شباب هذا ال term؟ شو برأيكم؟ W theta omega. صار omega vector. ليش؟ لأنه ممكن يكون مع عقارب ساعة، عكس عقارب الساعة، cross مع مين؟ مع r B with respect to A. هاي هي معادلة مين؟ هذه هي معادلة السرعة. فبالتالي احنا انتجنا أول معادلة اللي هي كانت السرعة. أنا اشتقيت هاي المعادلة في المحاضرة رقم I think 13، okay، يعني يوم الأسبوع الماضي. فهاي مين؟ هذه السرعة. جيد، perfect، تمام. الآن احنا بدنا نشتق ال acceleration. شو بدنا نعمل كمان مرة؟ We have to derive it again. فبالتالي بدنا نعمل لها derivation again. فبنقدر نحكي d على dt. يلا نعمل لها derivation. شو بصير؟ dp velocity B على dt بدها تساوي dv A على dt زائد الاشتقاق لهذا ال term كله. شو اشتقاق ال term هذا كله؟ يعني ما بقدر اشتقه الا بال chain rule. شو بتحكي ال chain rule؟ او الاشتقاق الضرب، عفوا مش chain rule، اشتقاق الضرب. شو بكون؟ مشتقة الاول زائد الثاني plus the derivation of the second multiplied by the first وهكذا. شو بصير عندي هون معادلة؟ Acceleration A، طبعا هون نحن بنحكي عن acceleration absolute، عفوا B مش A، acceleration B بدها تساوي acceleration A زائد ال derivation تاعت الاوميجا على dt مضروبة في مين؟ في RB with respect to A plus الآن ال derivation لمين؟ أو مش ال derivation، الآن ال omega cross مع مين؟ okay، هذا الاوميجا كمان vector، كلها vector cross مع مين؟ مع ال derivation تاع RB with respect to A. تمام؟ هذا ال term واضح. شو هذا ال term شباب كمان مرة؟ شو اشتقاق ال omega؟ Angular acceleration. ال angular velocity بتصير angular acceleration. فهذا شو بكتب بداله؟ هون alpha. Alpha. ألفا، نعم 100% ألفا. فهون صار عندي ايش؟ ألفا. فالآن alpha cross RB A with respect to A يعني ال position، هذه تعتبر tangential. خلينا نشوف هذا ال term، مش هذا ال term قبل شوي لسه اشتقيناه؟ مظبوط، هذا ال term قبل شوي اشتقيناه. شو كان هذا ال term؟ إذا برجع هون بيصير omega cross R B with respect to A، فأصبح omega cross omega cross R B with respect to A. Okay؟ إذا أصبح omega cross R B with respect to A. هذا شو السبب؟ حدا بتذكر شو هو؟ هذا في بداية ال rotation about fixed axis اشتقيناه، حكينا عنه شو اسمه؟ تذكروا شو اسمه كان؟ Omega، omega R، omega square R، شو اسمه؟ Normal acceleration. هذا كان tangential acceleration، هذا ال normal acceleration. اذا بكل عندي معادلة جديدة اللي هي بحكي فيها انه اي سرعة، اي تسارع لاي نقطة معينة تساوي السرعة التسارع النقطة الاخرى التي يعني اللي انا عامل علاقة معها plus ال tangential effect. ال acceleration او rotation بتاخذ tangential effect، وال effect الثاني اللي هو ايش؟ ال normal effect، ال normal acceleration. فهون اذا بتتذكروا حولناها ل omega square مضروب في R B with respect to A. فاذا الان اصبحت معادلة جديدة، general equation, it's called for acceleration P equal acceleration A زائد مين؟ Alpha cross RB with respect to A minus omega square RB with respect to A. إذا حدا مش عارف كيف جبنا هاي أو حولناها ل omega square RB with respect to A، يراجع أحد المحاضرات اللي هو rotation about fixed axis، أنا متأكد اشتقيناها بشكل كامل. فبالتالي أصبحت عندي هاي المعادلة. Okay؟ فزي ما كنت أشتغل قبل شوي سرعة، هلا بدي أصير أشتغل acceleration. عندي common points لازم أفهمهم. أول شيء كمان مرة PA PA PA، تمام؟ ال position بروح من A ل B، دير بالك من A ل B دائما. الآن في عندي شيء أخذناه قبل محاضرة اللي هو إيش؟ Rotation about، عفوا مش rotation، IC. فعندي أنا جسم زي هيك بيعمل شو ماله؟ بتدحرج على الأرض. Okay، بيعمل rotation. في عندنا contact point، هاي ال contact point شو اسمه مع الأرض؟ A. هاي ال contact point مع الارض شو مالها؟ شو اعتبرناها المرة الماضية؟ بما ان slipping without rotating رح تكون شو مالها؟ IC، سرعتها صفر. ليش سرعتها صفر؟ لان اصلا ملامسه مع الارض والارض سرعتها صفر، فبالتالي ايش؟ Relatively سرعة صفر طبعا. Okay، شو بتكون هذه؟ بنسميها احنا IC. الان حطها زي ما بيحكوها حلقة في دانك. ال IC has ايش؟ Zero velocity but not ايش؟ Zero acceleration or not necessarily to be zero acceleration. At all, not necessary to be zero acceleration. مين اللي فقط عنده zero acceleration؟ هلا بنروح على سلايدات ونشوف شو الاشياء اللي ممكن تكون عندي zero acceleration. اذا كمان مرة this is the tangential relative velocity acceleration, tangent normal relative acceleration. شو مالها النقطة A اللي هون، مش اللي هون اللي على الجنب، هاي النقطة اللي A اللي هون شو مالها؟ It fixed with the ground. هاي النقطة fixed with the ground، مثبتة مع الأرض، فبالتالي it cannot move at all. ما بتقدر تحركها ولا نعمل فيها شيء، فالسرعه والتسارع تاع A بيساوي صفر. هاي اول نقطة. okay؟ طيب الان بكل بساطة بقدر اربط ما بين VA هون بتكون صفر، فبرجع انا القانون اللي اخذته rotation about fixed axis، انه ال acceleration لاي نقطة بيساوي V normal acceleration، او عفوا V normal acceleration V tangential acceleration، that's it. وبوجد ال acceleration تاع B. الان انا من شان اكمل التحليل في خاصية للنقطة C، حدا بيقدر يحكي لي شيء؟ ما هي الخاصية الموجودة بالنقطة C؟ تتحرك حركة انتقالية. حركة انتقالية، right to left sliding motion، exactly. فبالتالي كيف اتجاه سرعتها؟ أفقي. أفقي، نعم 100%. طبعا إذا كانت عمودي يعني كانت جاية هيك بتكون عمودي. المهم إن إيش؟ محدودة بال two parts اللي موجود عندي هون constraints، فبالتالي بخلوهاش تتحرك مجال آخر. تمام؟ فالآن شو صار عندي هون؟ كيف اتجاه السرعة؟ خلينا نرسمها هيك بيكون اتجاه السرعة. يعني أفق 100%. طب اتجاه ال acceleration؟ شو رأيكم؟ قلت قبل شوي انها ايش بتعمل؟ sliding motion، rectilinear motion. اذا ما في مجال الا تعمل ايش؟ motion، عفوا acceleration خطي، ما في شيء، ما بتقدر اصلا، ما بتتحرك الا تحرك خطي. اذا في عندي ال acceleration C كمان بهاي الطريقة. وضحت فكرة؟ تمام؟ ال velocity C نفس الطريقة وال acceleration C نفس الطريقة. هاي احد اهم الخصائص اللي موجودة عندي ب sliding motion. تتذكروا لما حلينا سؤال البستون نفس الشيء، اوجدنا ال acceleration تاع النقطة P، كان اسمها P اللي هي ال piston. okay؟ فبالتالي عندي انا هون هاي هي الخاصية المهمة اللي راح تريح علي كثير بالحل. فانا اذا بعرف ال velocity هون، عفوا ال acceleration عند النقطة B بضل او بيبقى مجهول فقط ال acceleration تاعت C، خلص ال velocity خلصناها. ال acceleration تاعت C بتبقى مجهولة، ومين؟ والاوميجا او ال angular acceleration تاعت BC. وضحت فكرة؟ هاي طريقه الحل، مشان هيك AC هي اتجاهها. اذا كانت AC باتجاه هيك، كيف اتجاه AC؟ هيك. اذا كانت مايلة باتجاه ايش بدك يعني؟ مش عارف ايش بدك اتجاه اخر هيك، ها كله مع دوما محدود. نقطة A اللي بالجهة الثانية أو بالرسم الثاني. النقطة اللي هون شو مالها؟ هي IC، لكن سرعتها صفر، تسارعها مش necessarily صفر، مش ضروري يكون صفر. طب كيف حركة النقطة G؟ حركة النقطة G واضحة، كيف حركة النقطة G؟ هي هيك ال velocity تاع G. طيب إذا أنا ركبت كمان عجل هون، ها ركبت عليهم سيارة أو disc بنسميها كمان disc، ركبت عليهم okay اللي بدك إياه، ارسمه سيارة. okay الآن السرعة center العجل هذا شو معاه؟ سرعة VC، VG عفوا، والسيارة معها VG. طيب إذا شو متوقع النقطة C تكون حركتها؟ النقطة G عفوا linear خطي فقط، حركتها خطية، يوجد تسارع نقطة، فلا يوجد لها إلا تسارع خطي. فإذا acceleration G بتساوي alpha R. okay؟ R بين مين ومين؟ بين G with respect to A. okay؟ يعني هاي cross راح تكون. هاي أهم نقطة ثانية، يعني common mistake. ليش يا شباب؟ لأنه هذا شيء واقعي، يعني إحنا اللي عم بيصير عندنا إنه due to the إيش؟ rotation without slipping، ما بيعمل rotation حوالين نفسه هذا ال disc، rotation without slipping بيضله ماشي، فاتجاه النقطة G او السرعة تاع ال G بهي الطريقة، وال acceleration ايضا بهي الطريقة، تمام؟ يا اما عفوا يا اما right or left، يعني ممكن يكون عندك reverse عادي جدا، okay؟ او brake. فهي النقطة مهمة جدا. okay؟ خلينا نبدا بحل. حدا عنده اي استفسار قبل ما نحل الاسئلة؟ رح نبدا بحل سؤال قريب بهذا اللي هو بهذا الاتجاه. حدا عنده اي استفسار؟ دكتور ال IC اختصار لايش؟ معناته مش حاضر انت المحاضرة السابقة يا محترم، مش حاضر 14. كان علي امتحان دكتور. طيب الله يعطيك العافية. اللي هو ما انا حكيته بداية المحاضرة انه ايش اسمه؟ zero، ايش اسمه؟ center of zero velocity، instantaneous zero velocity، تمام؟ الآن الأجسام هاي اللي بتلف حوالينا أو يعني بشكل عام كل مرة إذا بتتعرض ل general plane motion شو مالها؟ بتكون إلها مركز دوران مختلف كل مرة. يعني ما بقدر أحكي إنه هذا مركز دوران واضح. okay؟ أما زي النقطة اللي هون مركز الدوران تاعها واضح إيه ومثبت. أما النقطة أو ال link BC ما له مركز دوران واضح، مرة ممكن يكون هيك، مرة يكون هيك، okay؟ فبالتالي مركز دوران مرة يجوز يكون هون، مرة يكون هون، مرة يكون هون، حسب ايش؟ ال situation تاع الحركة او ال instant تاعت الحركة او الشون تاع الحركة. فبالتالي اللي بيصير معي هون ال IC متغيرة بتغير الزمن او بتغير الحركة، مش زي ال fixed rotation او about fixed axis. النقطة A اللي هون تعتبر IC وهي متغيرة أيضا، يعني مش بتضلها هون، وكمان شوي العجل بيصير هون، فبالتالي IC متغيرة. فهي الحركة تاعت العجل مش rotation about fixed axis، بنسميها حركة العجل بهذه الطريقة general plane motion. بس إذا العجل مثبت وبده يضل يلف حوالين حاله شو بنسميها هاي؟ rotation about fixed axis. Anyway، okay وضحت فكرة إن شاء الله؟ فهي إحنا بنسميها zero أو instantaneous zero of velocity، center of zero velocity عفوا. خلص بنعتبرها IC، يعني instantaneous center of zero velocity. طيب نشوف عندنا احنا هذا ال disk rolls without slipping. اول شيء افهموا rolls without slipping انه النقطة A زي هاي الحالات شو بيكون؟ تسارع عفوا السرعة تاعتها صفر، هي بتكون ال IC. Determine the acceleration of point A. إيه طيب شو هالحكي؟ ليش؟ ما احنا بنعرف انه ال IC التسارع تاعه صفر، صحيح؟ لا نهائيا. ليش؟ لانه هو مش بالضرورة يكون التسارع تاعه صفر. السرعة تاعته صفر 100% اكيد ومبصوم عليها. يعني it's okay that's، بس السرعة التسارع تاعه صفر غلط. يعني هذا اكبر غلط ممكن يجي. اذا جاك true false طبعا هذا غلط، اذا جاك ضع دائرة بدك تدير بالك. احنا عفوا مش حفظ، هذا فهم. okay؟ لانه زي ما حكيت قبل شوي لزميلكم انه بتغير مع الزمن، فما بيصير ال IC ال acceleration تاعته صفر. تمام. الان نشوف النقطة اللي امامنا. velocity عفوا معي اوميجا ومعي الفا. اول شيء بقدر احكي انه ال velocity g شو بتساوي؟ omega cross R B R g with respect to A. تمام؟ طب خلينا احنا وياكم نثبت ليش ال R ما بيتغير. اشتق لي هاي المعادلة، شو بصير شباب؟ ال acceleration g بيساوي alpha cross R g with respect to A زائد omega cross مين؟ T R B with respect to A. احنا قبل شوي عفوا g with respect to A. احنا حكينا قبل شوي شغله معينة شباب، ان حكينا ال radius بتغير وال direction تاعه بتغير. في هذه الحالة، في هذه ال case، this problem، هل يتغير ال radius ما بين نقطة A و G؟ لا دكتور. ثابت. هل بيتغير اتجاهه؟ لا. لا، ما بيتغير اتجاهه، إذا هذا ال term صفر. عشان بدي اشتقه مع الزمن، إذا هذا ال term صفر. إذا هذا إثبات آخر لماذا AG فقط بيعمل إيش؟ ال acceleration تاع G هو فقط خطي. Alright. فإذا alpha G with respect to A. إذا خلينا نحسبه. AG بتساوي كم ألفا؟ طبعا vector هو. كم ألفا عندنا هون إحنا شباب؟ 4 radian per second تربيع، ولكن مع عقارب الساعة. إذا 4 cross، okay، cross مع مين؟ شو بدنا كتبت أنا قبل شوي؟ بدي position. طبعا أنا من وين جبت شباب؟ بس منشان إذا بتحبوا ترجعوا للمعادلة الأصلية، إنه هون أنا من ال velocity كانت إيش؟ velocity بتساوي velocity A زائد كذا، وهاي velocity A صفر، فكان relative position G with respect to A. فإذا G with respect to A وينه؟ بدي أروح من A ل G، هي RG with respect to A. RG with respect to A. شو مقدار RG with respect to A؟ 0.5 G. positive ولا negative؟ positive. positive، اي واضح. فبالتالي انا اصبح عندي هي ال acceleration انا اوجدته للنقطة G. شو بيساوي؟ يلا نحل. شو بيساوي هون عندي؟ 2 K في J i negative. واضح؟ وين اتجاهه؟ كمان مرة negative، وهذا متوقع لأنه العجل بلف بهذا الاتجاه، وبالتالي كمان شوي راح يروح للشمال. هي أول نقطة G، إحنا ما بدنا G، بدنا A، فلازم أربط الآن ال acceleration بين G و A. فبقدر أحكي المعادلة شو كانت؟ مش cross هنا، هذه بالك أنا مش cross، ضرب عادي، يعني احنا حولناها أصلا. طيب خلينا نشوف ال acceleration G معروف معي، مو minus 2 i. ال acceleration A ما بعرف عنه ولا أي شيء، مش صفر، بس هو إنه ما بعرف عنه أي شيء بس مش صفر. plus alpha كمان مرة 4 K cross RG i اللي هي قبل شوي وجدناها، minus omega اللي هي كان هون 6 تربيع، مضروبة في مين؟ هاي J. خلينا نفك الأقواس. هاي اشتقاق اللي فوق اللي هي minus 2 J. عفوا minus 2 i minus 36 في نص 18 J معك، عفوا هون J مظبوط. okay كلام سليم. هون عندنا ال J positive. alright خلينا نشوف احنا وياكم شو بصير. okay alright هون شو بصير عندي؟ اصلا زي هاي، ها اختصار. ف AG شو بيساوي A شو بيساوي شباب؟ 18 J. 18 J. شو الوحدة تاعتها؟ إذا كيف اتجاه التسارع تاع A؟ كان بهذه الطريقة، مقداره 18 per second square. okay؟ تسارع مين؟ النقطة اللي ملامسة على الأرض مع بين الأرض والعجل. إذا هي إثبات إنه سرعتها لا تساوي، عفوا سرعتها نعم صفر، ولكن تسارعها لا يساوي صفر. alright؟ هاي نقطة مهمة جدا لازم إحنا دائما نتذكرها. حدا عنده أي استفسار؟ ممكن يطلب منك ال acceleration تاع النقطة B. هون بين بين اللي بتحبه. حدا عنده اي استفسار اخر؟ okay، الان نشوف السؤال اللي بعديه. هذا السؤال بسيط جدا، حلينا للسرعه قبل ايام او في المحاضرة السابقة. الان بدنا نحله للتسارع، فحلينا للسرعه واوجدنا ان اوميجا بتساوي 10 راديان لكل second، radian لكل second، يعني بالصدفة طلعوا اثنين زي بعض. okay، وحكى لنا انه ال velocity تاعت كذا C هيك 2 meter per second. رد اضف لنا اليوم انه ال acceleration تاعت C بتساوي 1 meter per second. وقلنا حل. شو بدنا نحل؟ نعطينا بس ال acceleration. كيف بدنا نحل؟ بس ال acceleration تاعت C بقدر اطلع منها اوميجا، عفوا الفا والفا. هذا الشيء مش متوقع ولكن هو صحيح. نعم، مين بنقدر نعمل هذا الحكي. فبالتالي هون بدنا نوجد الاوميجا، عفوا الفا for CB and alpha for AB at this instant، لانه كمان مرة جوز اغير لك الشكل، يعني جوز نرجع لك للشكل اللي شايفينه تحت، بتغير كل شيء. يعني هذا الشكل المظلل ب او الخفيف الظل هذا بيكون ايش عندك؟ مختلفة، لانه مرة كل وقت له سرعة مختلفة او تسارع مختلف. طيب خلينا احنا وياكم نشوف ايش كيف بدنا نحل هذا السؤال. نرسمه على، يعني فقط معطينا ال acceleration، خلينا نروح نرسمه على الورقة البيضاء white board. هاي انا عندي هنا column مثبت، عندي أنا هون إيش؟ rod ثاني، وعندي rod ثالث يجي. okay، هون ال C، عفوا مش مثبت، هون مش مثبت، لأن هون في عندي ايش؟ slider. هنا مثبت، وهنا ايش؟ مثبت مع مين؟ مع slider. طيب الآن شو بدي يصير بال slider؟ بدي ينزل للأسفل في acceleration كم؟ هي C، هي A، وهي B. هاي مسافة 0.2، هاي مسافة 0. يلا كيف نحل هذا السؤال؟ أول شيء بحدد المعطيات. المعطيات معي إنه VC كم بتساوي؟ 1 I، 1 J عفوا، negative. Acceleration عفوا. شو في عندي كمان؟ Acceleration of A 0. واضح صحيح؟ ما بدها شيء مع الارض. طيب نشوف الان بدنا نوجد ال angular acceleration ل AB ولا BC. شو اسهل طريقه؟ كل واحد بربط B مع C. شو رايكم نربط B مع C مع ال acceleration؟ بقدر احكي انه acceleration of B بتساوي acceleration C زائد alpha BC minus omega square BC مضروبة في RB with respect to C. okay؟ طيب هنا خلينا نشوف، هنا عندي C. طيب الآن نحط المعطيات من شان نوضح هنا كل شيء، من شان نشوف شو المجاهيل وكيف بدنا نحل السؤال. الآن position B with respect to C، شو هو بدي B؟ بدي اروح هيك. B بعد ال position ايش؟ okay، ما اعرف شكله وين الخلل، فصل بسيطة، يلا مش مشكلة، برد نعيدها على السريع هلا. إذا كمان مرة كانت AC شو بتساوي؟ minus J okay. هنا R B X I Z. يعني هيك رسمة على السريع. هذه A، هاي B، وهاي C. شو كان ال position من هون؟ تروح هيك، هذا position هيك كان، و point 2 هون، وهون point 2. إذا شو أصبح؟ 0.2 I minus 0.2 J. طيب minus omega square، كم أوميجا معطيني؟ 10 تربيع مضروب في نفس ال position. الآن خلينا نشوف كم من مجهول وكم من معطى معاي. كم من مجهول عندي؟ 1 2 3، بقدرش أحلها. وكم من معطى يعني، أو كم من equation بقدر أوجد؟ عندي 2 equation. Therefore I can't solve it at all since there is only 2 equation and 3 unknowns. شو ال 3 unknowns؟ ABX، ABY، و alpha C، BC. ولكن عندي شيء آخر. إذا برجع للرسمة عندي شيء آخر، ألا وهو النقطة B. بقدر أكتب معادلة ال acceleration تاعتها بطريقة أخرى. حدا بيقدر يحكي لي كيف بقدر أكتب معادلة النقطة B تاعت ال acceleration؟ ربطتها مع C، الآن بقدر أربطها مع مين؟ مع A. واضحة إنه أنا ربطت هنا B مع C. طب ليش ما أكتب معادلة ثانية أربط فيها B مع C مع A؟ طب شو بدها تكون ال B مع A؟ بكل بساطة acceleration B بتساوي acceleration A زائد كذا، تمشي في المعادلة. وال acceleration A شو بتساوي؟ 0. فبالتالي أنا هون بكل بساطة بقدر أعمل relation between A and B. Be careful، ما بقدر أعمل relation بين A و C at all. يعني بقدرش اربط ما بين احكي acceleration C بتساوي acceleration A زائد كذا كذا كذا، غلط. ما في ما بينهم connection. ال connection بين A و B و B C فقط. تمام؟ فبالتالي دير بالك، هذه common mistake موقع فيها الطلاب. نكمل. اذا بدي يصير عندي ما بعرف احل في هذه ال system، فلازمني معادلة اخرى. مشان استخدم معادلة اخرى بدي اكتب شيء جديد، انه acceleration of A او acceleration of B كمان مرة بتساوي ال acceleration A هاي ضرب عادي بنضل. الآن relative position من A ل B، كانت هنا A وهنا B، نروح بهاي الطريقة. شو مقداره؟ 0.2 J negative طبعا من A ل G ل B. طب خلينا نشوف ال acceleration B، مو أصلا مجهول. بدي يساوي كم؟ acceleration A صفر. ليش؟ لأنه rotation about fixed axis plus alpha في A أو AB اللي بدك إياها. مش هون بدها تصير K، هون بنعتبرها K. مضروبة مع مين؟ مع ال cross لمين؟ ال position 0.2 J negative minus omega اللي هي 10 تربيع في minus 0.2 J. الآن حل لي المعادلة هاي، شو بصير عندي؟ بتساوي 0 زائد K في J. شو هي K في J؟ negative i plus negative او multiply by negative، شو بصير عندي؟ positive، بتصير 0.2 alpha B A i minus 100 في 2 بال10 تصير 20، minus minus بتصير positive 20 J. اذا هون انا شو وجدت؟ بكل بساطة أنا أوجدت أحد المجاهيل. صحيح شباب؟ أوجدت أحد المجاهيل، ألا وهو إنه B acceleration of A عفوا acceleration point B with respect to y direction equal 20 meter per second. فإذا الآن بستطيع إني أطبقها. This is equation 2، برجع أعوضها ب equation 1 اللي هي كانت بالسابق. شو equation 1؟ احنا وجدناها، وجدنا جزء كبير منها. شنو؟ ما فكينا لسه القوس. طيب خلينا نحطها alpha plus alpha. دير بالك alpha B C لا تساوي alpha B A، وهذا common error، common mistake. كيف بدي افرضها؟ حكينا بدي اضرب في مين؟ في ال position، كان 0.2 i minus 0.2 j minus كم؟ اوميجا اللي كانت 10 تربيع في هذا ال position. الآن شو بدي أجي أعوض بدلها؟ بدي أعوض بدل هاي كم؟ شو رأيكم شباب؟ شو بدي أعوض؟ مباشرة بعوض كله. طيب بدي أعوض بدل هدول التنتين المعادلة اللي أوجدتها عند رقم 2. شو بدها تكون؟ هي 0.2 alpha B A ال i plus 20 j. okay؟ اذا كم المجهول اصبح بالمعادله عندي هون؟ مجهولين هم المطلوبات اصلا، alpha B A لل link الاول، alpha لل link الثاني B C. الان اصبح mathematics، بقدر اعمل expanding لل brackets هون وال brackets هون، وبشوف ال i's together and j's together. خلينا نشوف expanding. K في I طبعا J plus point alpha VC J. K في J negative I وعندي negative بصير positive plus 0.2 alpha VC ايش هذه I. هون ال 100 بتصير كم؟ 100 في 0.2 بتصير minus 20 I plus 20 J. Okay؟ خلينا نشوف ال I's together and J's together. فواضحة عندي أنا إنه there is two unknowns فقط. خلينا ناخذ ال I. هاي ال I. خلينا ناخذ ال J. اسهل نبدا في ال J ليه؟ لانه في مجهول واحد فقط. فمن ال J شو بيعطيني؟ J بين لنا J يعطيني 20 J اخلص 20 بدها تساوي minus 1 زائد 0.2 alpha VC minus او plus كم هون عندي؟ plus 20. كم تطلع alpha VC شباب؟ واضحة 1 على 2 بالعشرة. Okay؟ مظبوط؟ radian per second square. تمام؟ حدا عنده اي استفسار على هاي النقطة كيف جبناها؟ هاي 5 radian per second square. طلعت عندنا positive، معناته الافتراض اللي افترضناه انه صحيح، افترضنا انه ال VC alpha VC هي عبارة عن clock anti clockwise. طيب الآن بدي من ال I، شو بيعطيني ال I؟ شو بيعطيني من الحل في ال I؟ شو بتكون؟ 0.2 alpha V A بدها تساوي plus 0.2 مضروبة في 5، تمام؟ اللي هو هذا ال term minus 20. شو بده يعطينا هون؟ يعطينا انه alpha V A بتساوي 95. راح كل ارقام منطقية؟ نعم ارقام منطقية. عند تلك النقطة ال acceleration تاع النقطة BA، عفوا ال angular acceleration تاع ال link BA عالي بشكل كبير. تمام؟ حدا عنده أي استفسار كيف وجدناها؟ إذا زي السرعة step by step goes for each one. إذا ما فهمت السرعة بشكل جيد وال techniques اللي بنستخدمها وال methodology اللي موجودة في تحليل السرعة، صعب إنك تفهم هاي بكل بساطة. حدا عنده أي استفسار شباب؟ في حدا ما فهم شيء؟ So therefore, I make sure that everyone is understanding everything. هذا سؤال midterm. Acceleration أكيد راح يجي في ال midterm. تمام، مش راح أجيب لك إياه في ال quiz الصغيرة. راح أجيب لك إيش بال midterm سؤال حتى ربما مش زي هذا، ربما زي السؤال اللي بعديه لسه. إيش هو؟ إنك تعمل two analysis، velocity analysis and then acceleration analysis. تمام؟ ليش؟ لأنه هيك أنت بتحل سؤال متكامل. This is real problem. Okay؟ أنا بالوجاهي كنت أعطيهم real problem بس مش على chapter 17. حل velocity، حل acceleration، ويحل كمان forces، يعمل تحليل forces، بس انا عن بعد بعطيهاش لانه كله بده يصير copy paste. في حدا عنده اي استفسار؟ إذا it is clear that from the properties of point P I solved the question. خلينا نشوف هذا السؤال. هذا السؤال كمان مرة sliding motion، بس جاي بطريقة مختلفة شوي. شباب للتعديل عدل لي هاي عشان حلينا للشعب الثاني 0.5 متر، يعني عملنا حل لي هاي السؤال على انه 0.5 متر. okay؟ حلينا هذا السؤال على انه ال diameter او radius هون 0.5، يعني عدلها هاي اكتبها هون انه ال radius بيكون 1.5. طيب هو ما بتفرق بالحل كثير، بس لا انه لازم تكون الارقام زي بعض، لانه حليتها الشعب امبارح ما شاء الله من كثر ما هم صحيانين ما حدا انتبه لنا 0.2، فبالتالي ما فيها مشكلة، بدنا نحلها على انه ال radius هون بتساوي 0.5 متر لهذا ال wheel. فهذا ال wheel عندنا مثبت عند النقطة A، عجل ثبتين عند النقطة A وبيعمل rotation. هذا two types، angular rotation عفوا angular velocity and angular acceleration، معطيات واتجاههم معطي. وفي بستون عند النقطة C موصول مع باستخدام BA BC. مطلوب انك انت determine angular acceleration of BC and المعرفة acceleration of point C. مش معطيك شيء الا فقط angular velocity و angular acceleration. كيف بدنا نحل هذا السؤال؟ لو أنا بدي أكتب العلاقة ما بين B و C بال acceleration، تلزمني ال velocity تاعت مين؟ يعني خليني أكتبها، يعني نعمل زي بنسموها brainstorming. لو بدي أكتب ال acceleration تاعت B واضحة بوجدها، acceleration تاعت B بوجدها، يعني بقدر أوجد X و Y لها، ليش؟ أنا معطي كل شيء معي. ولكن المشكلة الموجودة عندي إذا بكتب ال acceleration B بتساوي acceleration C زائد alpha BC cross R BC، بكل بساطة هاي واضحة، minus omega BC مضروبة تربيع، طب مضروبة في مين؟ R BC. خلينا نشوف عدد المجاهيل اللي لحد الآن مش قادر أوجدها. هون done ما في مشكلة. acceleration C شو بالنسبة لل acceleration C؟ هل هو بيمشي بال X وال Y ولا بيمشي بال X لحاله ولا ال Y لحاله؟ ال X Y. X Y، اذا في عندي two unknowns ما بعرفهمش، عندي مجهولين ما بعرفهم، AX ACX ACY، I don't know any of them. في عندي الفا هي مجهول، وعندي اوميجا كمان مجهول، omega BC مش معاي. بعضكم راح يروح يستخدم ايش؟ 3 6 اللي معطيه هون، كلها هون اختصار حالي. okay؟ الفصل الماضي كان على تحليل السرعة 20 علامة، وعلى تحليل ال acceleration اتوقع كان 15 علامة. فبالتالي اللي بيعرفش يوجد اوميجا هون راحت عليه وقتها اكثر من نص السؤال. right؟ فالمشكلة الان عندي ايش؟ عندي 4 معادلات، 4 مجاهيل بمعادلتين. فلازم اوجد شيء يساعدني. شو الشيء اللي ممكن يساعدنا يا شباب؟ شو الشيء اللي ممكن انا اوجده؟ acceleration B واضح موجود بكل بساطة بقدر اوجد، هلا بنوجد كمان شوي، بس انا شو بعمل معاكم؟ حاول التفكير بالسؤال. شو شيء بقدر اوجده انا شباب؟ حركة النقطة C شو مالها يا شباب؟ بزاوية، sliding بزاوية، بزاوية 100% خطيه بزاوية. ليش؟ لانه هي جاية يا بتروح هيك يا بتروح هيك. فبكل بساطة استطيع ان احلل ال velocity c الى two component، velocity component بال x c x، velocity component بال y. فهون شو بتخلص انا شباب؟ بتخلص من مجهول واحد. تمام؟ فهون اذا انا حللتها اصبحت هي ال magnitude تاعت v c، يعني بقدر اكتب v c x بتساوي v c sine او عفوا cosine ال 30، مضبوط؟ v c y بتساوي v c sine 30. تمام؟ الطلاب شو بيروحوا بارك الله فيهم شو بيعملوا؟ بكتب لك انه عفوا هون طبعا ال velocity ما هي عفوا نفس ال acceleration، sorry that's fine، اللي بينطبق على ال velocity بينطبق على ال acceleration، don't worry، يعني صحيح كلامنا. ال acceleration ال acceleration ليش؟ لانه هذا بيشتغل فقط خطيا او بيمشي خطيا. شو الطلاب بيروحوا بيعملوا؟ بكتب لك A C X A I plus A C Y. هذا completely خطا، انه اعتبر انه ال A C I و Y، غلط. لازم هون X وهون Y، او عفوا هون جاي بكتب لك غلط. اذا انا مش بعرفش كيف اتجاه التسارع بقدرش احلله، او يعني بقدرش افرضه بالمعنى العام. فبالتالي هذه اللي تحت هون غلط، الصحيح اللي حكوه الشباب انه باتجاه البستون. هي أو خلصنا من واحد، ضل عندي لسه ثلاثة. هي صارت هاي واحد، صارت واحد، ضل عندي ثلاثة. مين واحد منهم بستطيع أوجده من السابق من الأشياء اللي تعلمتها من قبل؟ ألفا معتاد إني بوجدها بمعادلة ال acceleration، ولكن أوميجا بالعادة من وين بوجدها؟ أم أوميجا من وين بوجدها؟ من تحليل التسارع السرعة. أنا ألفا بوجدها من تحليل التسارع، أوميجا بوجدها من تحليل السرعة. فبالتالي هون قبل ما أحل التسارع لازم أحلل السرعة. okay؟ ومنشان هيك I can't easily solve it without knowing what is the exact omega for BC. إذا شو بدي؟ omega BC. طيب أنا عندي طريقة معينة أو طريقتين لإيجاد omega BC، حدا بيقدر يحكي لي شو هم الطريقتين؟ شو هم الطريقتين لإيجاد omega BC؟ نربطها مع النقطة A و C. نعم صحيح، إنه بستخدم ايش؟ relative acceleration. مضبوط؟ شو رأيك يا ملك؟ في شيء ثاني بقدر أعمله أنا؟ مين اللي يسألني عن ال AC اليوم؟ أنا دكتور. طيب يا طارق، بدنا نشتغل على ال AC أو بنشتغل بمين؟ بال velocity. إنه كيف بال velocity؟ هون بحكي إنه ال velocity V واضحة، مقدار واضح 6. velocity V شو بتساوي شباب هون؟ velocity V كم مقدارها؟ 6 في هاي كمان مرة في 0.5، هنا 6.5 6.5 صارت 3 متر لكل second. وين اتجاهها؟ هي i واضحة ليش؟ هاي يعني بدهاش حتى vectors، واضحة هاي. طيب وال acceleration والسرعة تاعت C قبل شوي قلت لنا ايش؟ نقدر نحللها. okay؟ مركبة سينيه وصاديه وبنشتغل على relative acceleration ما بينهم. هاي طريقه اولى. تمام؟ الطريقة هاي صحيحه 100% وما فيها مشكلة. alright؟ هاي الطريقة صحيحه وما فيها مشكلة. طب شو رايكم نحل على ايش؟ على ال IC. خلينا نحل على ال IC. شو بتحكي ال IC؟ انتبه للتكنيك اللي ما حضر محاضرة او ما فهم ال IC لحد الان. التكنيك بيحكي يعني أعرف سرعة نقطتين، إيش مقدارهم اتجاههم. بدي أعرف اتجاه نقطتين اتجاههم. سرعة C بهذه الطريقة والسرعة A بهذه الطريقة، عفوا B. أقيم عمودي على النقطة الأولى أو السرعة الأولى. وين عمودي على السرعة الأولى؟ على النقطة B. على السرعة، مش على النقطة، على السرعة. وأقيم عمود، طبعا هو أتوقع راح يمد لفوق لسه كمان. ليش؟ لأنه راح يطلع عندي، أو يعني جزء نضطر ناخذ الصفحة. يعني خلينا نعمل هيك. عمودي على النقطة، على السرعة C. عمودي على السرعة C. تقريبا هاي عمود، يعني احنا مشان نضلنا في الصفحة بدناش نطلع برا. okay؟ فهاي الزاوية 90، يعني هي بالرسم مش 90 100، هاي الزاوية 90 وهاي الزاوية كم؟ 90. وأسمي هذا المركز الذي تقاطعت فيه السرعتين IC، Instantaneous Center of Zero Velocity. Instantaneous Center of Zero Velocity. الآن هل أستطيع أن أجد المسافة ما بين IC و B؟ وهذه المسافة بسميها RB with respect to IC. وهي المسافة الوترية RC with respect to IC. هل أستطيع أن أجدهم من المثلثات؟ كم هاي الزاوية شباب؟ 60. 60. إذا بكل بساطة أنا عندي 0.4 وعندي 60، إذا بقدر أحكي إنه RB with respect ل IC بتساوي 0.8 على cosine 60 ولا إيش؟ على tan 60. مش هي tan الزاوية هذه على هذه، صحيح؟ نتأكد. tan الزاوية العكس دكتور. العكس، العكس تمام. هنا بنكتبها إيش؟ 0.8 أو tan 60 مضروبة في مين؟ في 0.8. 8. في 8 بالعشرة. شو بيطلع عندك RB with respect to IC؟ احسبوها على السريع. 1.9 39 عفوا. طيب الآن RC with IC شو قيمتها؟ من cosine 60 قيمتها ايش؟ 0.8 على cosine 60. شو تطلع هون؟ 1.6. 1.6 بالعشرة. هاي متر. إذا الآن أصبحت عندي واضحة وسهلة وبسيطة إنه ال connection الآن هو المطلوب. ال connection كيف بدي أعملها بالضبط؟ ال connection بحكي إنه السرعة تاعت النقطة B أستطيع أن أربطها بال IC وبالتساوي بالسرعة الأوميجا اللي هون، وبحكي إنه الأوميجا هاي مضروب، مش هذا هو مركز الدوران؟ مركز الدوران شو السرعة منه أو يعني أي نقطة عليه؟ هو ال radius مضروب في أوميجا، فهون ال radius كم؟ 1.39 مضروب في أوميجا هاي. فإذا بقدر أحكي إنه VB بتساوي كم بتساوي VB؟ omega BC مضروب في هذا ال radius اللي هو RB with respect to IC. شو بتعطيني هون؟ omega BC كم عندي؟ مش معروفة عفوا. omega BC هاي مضروب في 1.39، و VB كم بالاصل؟ مش وجدتها قبل شوي؟ 3 هي. اذا كم تطلع عندي omega BC؟ omega BC بتساوي 3 تقسيم 1.39، تطلع عندك 2.16%. شو الوحدة؟ radian per كل second. بلزمني شيء ثاني شباب من هذا الحل؟ شو برأيكم بلزمني شيء ثاني؟ لا يلزمني acceleration. خلص عفوا، يعني اقصد انه احنا ال velocity analysis بيلزمني شيء منه؟ في هاي اللحظة ما بيلزمني منه غير ان اعرف اوميجا بس. فشايفين اسهل طريقه لمعرفة اوميجا في مثل هذه الحالات، بدل ما اقعد احلل PC وبقعد بدل ما اكتب vectors وشيء زي هيك، اني اوجد مباشرة ايش؟ باستخدام ال IC. حدا ما فهم ال IC، خصوصا للي ما حضر واللي ما كان مركز بالضبط. حدا ما فهم ال IC؟ كمان مرة، عمودي على السرعة الأولى، عمودي على السرعة الثانية، يتقاطعون في نقطة تكون هذه ال IC. إذا أتوقع الآن السؤال أصبح جاهز للحل لل acceleration. خلينا نفتح صفحة جديدة ونحله باستخدام مين؟ ال acceleration. إحنا فقط لسه أوجدنا مين؟ أوميجا. فالآن بدنا نحله بال acceleration. هاي النقطة B، هاي النقطة A، هذا 0.5 ال radius، هاي المسافة في 0.8، هنا VC راح تكون بهذه الطريقة، زاوية كمان 30. طيب خلينا نكتب مين؟ أول شيء نوجد مين؟ acceleration of point B بتساوي acceleration of A زائد alpha AB cross RB with respect to A minus omega AB square مضروبة في RB with respect to A. أتوقع كل شيء واضح هنا. omega AB عفوا alpha acceleration A بتساوي صفر لأن نقطة مثبتة بلف حواليها، تمام؟ وكمان شو في عندي؟ ال position RB with respect to A، بدي اروح من مين لوين؟ من A ل B. RB with respect to A شو بتساوي هاي؟ 0.5 بال J، تمام؟ إذا أصبحت المعادلة بكل بساطة AB بتساوي ألفا، كانت مع عقارب الساعة وقيمتها 3 أتوقعها، 3 كانت مع عقارب الساعة، إذا شو مالها؟ negative 3K cross مع مين؟ مع ال position هو 0.5 J minus omega أوجدناها قبل، لا مش أوميجا أوجدناها، هاي الأوميجا الأولى، أوميجا تاعت مين؟ ال wheel، وهذا بيعمل هيك أوميجا 6 راديان بكل second، 3 راديان لكل second square. هون شو بده يكون عندي؟ 6 تربيع مضروب في ال point 5 J. خلينا نحل هذا، شو بتطلع ال acceleration B؟ K مع J negative i، وعندي negative بتصير اولا بتصير 1.5 i، 6 تربيع 36 في نص، كم عندي؟ 7.2 J minus 7.2 J. تمام؟ هاي وجدت مين؟ ال acceleration تاعت النقطة B. فيها خلل هاي؟ فيها شيء؟ بكل بساطة واضحة. الآن بدي أربط ما بين النقطة B وما بين النقطة C. هون ليش لزمتنا الأوميجا؟ خلينا نشوف. AB ال acceleration للنقطة B بدي يساوي acceleration للنقطة C زائد alpha BC، هاي مش معروفة، cross B with respect to C minus omega BC، هون لزمتنا ال omega RB with respect to C. الآن ال position RB with respect to C كيف بدي أمشي شباب؟ من C ل B، إذا كيف بده يكون؟ هذا هو، ارسم بالأصفر. هذا إيش؟ RB with respect to C. شو مقداره؟ 0.8 negative في ال i. طب الآن ال velocity ال acceleration C، اتفقنا مع الشباب إنه كيف بيتحرك؟ بزاوية. إذا ال acceleration C بدك هيك، يعني بدك تكتب but acceleration C بيساوي acceleration C cosine اللي هو ال magnitude cosine 30 i plus sorry AC sine 30 J. شو بيطلع عندك هون الجواب؟ 0.8 عفوا 0.86 AC plus 0.5 AC J. هون I وهذه J. الآن أستطيع أن أعوض بالمعادلة اللي فوق، كل شيء واضح، كل شيء معروف ما عدا ال acceleration C وال omega، عفوا مش ال omega ال alpha، اللي هم اثنين مطلوبين. تفضل، حدا بده يسأل شيء؟ دكتور، فوق مش 7 و2 ولا 18 صح؟ ناقص 18 j. ناقص 18، لا كلام سليم، كلام سليم. 18، sorry معذرة. أنا على فكرة في السؤال اللي حليناه امبارح 18، كلام سليم 100%. okay؟ فالآن شو بدنا نوجد؟ ال acceleration B بحطها زي ما هي، هي موجودة بحطها تحت. تضل الآن خلينا أعرف الأشياء هيك، يعني أنا بحاول أخليك ترتب الأفكار. RB with respect to C شو بتساوي؟ حكينا بنروح بهذه الطريقة اللي 0.8 i negative. شو كمان عندي أشياء مش معروفة؟ omega BC، شو كانت عندي ال omega BC؟ كانت عندي 2.16. خلينا بس نشوف ونتأكد شو كان اتجاهها. كانت السرعة A هيك، B عفوا، فبالتالي رح تمشي ال system بهيك عكس عقارب الساعة. فإذا كلامنا والافتراض تاعنا كان صحيح، راح تكون هاي positive k radian لكل second. في شيء ثاني لسه مش معروف، وال acceleration B هي فوق موجود. في شيء ثاني ما اعطيناه. طيب الآن نروح للصفحة اللي بعديها مشان نخلص ونحط المعادلة. شو ضل الآن شباب؟ تعويض أرقام فقط، اللي ضل عندي تعويض أرقام وإيجاد مجاهيل. الآن ال acceleration B كان 1.5 i minus 18 j بدي يساوي ال acceleration C اللي كان 0.86 AC في ال i plus 0.5 AC في ال j، تمام، plus alpha BC مش عارفها، k cross مع ال minus 0.8 i minus ال omega كانت هون 2.16 تربيع مضروبة في مين؟ minus 0.8 i. كم من مجهول الآن؟ عندي مجهولين. أستطيع أن أجد كمان مرة تحلل 1.5 بتساوي، نزيد تحت شوي، k مع i positive j بتصير negative لانه في عندنا negative، negative 0.8 alpha BC، ايش اسمها هاي؟ j. minus minus بيروحوا مع بعض، 2.16 تربيع مضروبه في 8.8 عفوا، في 3.37 3.73 عفوا j ولا i i. واضحة؟ في شيء خلل؟ تأكدونا من الأرقام. الآن أصبحت معادلة كلاسيكية، بقدر أحكي ال i مع بعض. وين ال i الثاني عندي هون؟ فبالتالي هون على ما يبدو إن أنا راح أبدأ بال i، وعندي ال j مع بعض. خلينا نبدأ بال i. شو بتعطينا ال i؟ 1.5 بده يساوي 0.86 AC، في شيء ثاني minus 0.3.73. شو بيطلع عندي ال AC هون؟ بتساوي، شوف الارقام الموجوده عندك، 1.5 plus 3.373 تقسيم 0.86، بيطلع عندك 6 متر، 6 أو point، أو تقدر تحكيها 6.1 meter per second square. okay، طلعت معانا positive، اذا الاتجاه اللي فرضناه صحيح. هذا الاتجاه صحيح. okay؟ الآن من ال J، شو بيعطينا من ال J؟ من ال J شو بتعطينا؟ تعطينا ألفا. مو ألفا، بس خلينا نشوف الأرقام. 18 minus 18 plus 0.5 AC. الآن دير بالك إذا طلعت معك AC negative بدك تعوضها negative. تمام؟ دير بالك هون. إذا طلعت كمان مرة، إذا طلعت معك AC negative بدك تعوضها بالمعادلة الثانية negative. فبالتالي هون بتطلع 6.1، يضل شيء plus or minus عفوا 0.8 في alpha BC. هنا alpha BC فقط المجهول. يلا وجدوها. يطلع 26.3. لا مش حافظ ارقام، يعني ان شاء الله صحيح 26.3 هو متوقع. ليش؟ لانه هذا رقم كبير. لا لا دكتور، انا قسمت مش على 18، قسمت على 8 بال10. لا ماشي، نقسم على 8 بال10 احنا. هي صحيح 18 negative 18. صح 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 الجواب. بدك تحط لها كمان negative 0.5 6.1، يصير عندك negative 1 من تقسيم 0.8، بيطلع الرقم على فكرة نعم مزبوط. negative مع negative بيطلع positive. كلام سليم، كلامك سليم. radian per second square. okay؟ مين حكى اخر واحد عفوا؟ مازن دكتور. okay؟ اذا زي ما فرضناها عكس عقارب الساعة. هذه هي طريقة التحليل الرئيسية. يعني أكثر ما حلت ثلاث أسئلة، يعني بجوز هذا السؤال الأخير اللي حليته هو شامل لكل شيء. إذا ما عجبتك ال relative عفوا ما عجبتك شو بنسميه احنا ال IC، ممكن تحلها على ال relative velocity. إذا بتحبوا أحل لكم أول part على ال relative velocity بصير. تحبوا اشرح لكم اول part على ال relative velocity؟ يعني اللي هو الجزء الاول اللي حليناه على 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 slide. كيف؟ مش غلط. اللي بيحب، ما هو الوقت انتهى، بس اللي بيحب يعني يضلوا انا وصلت انه نحل لكم هذا. حليناه احنا على ال IC، شو رايكم نحله ونتاكد انه اوميجا بتساوي 2.16 على relative velocity؟ قبل هيك حدا عنده اي استفسار على الحل؟ هون التروي مهم جدا، يعني بدك تمشي step by step. وبحكي لكم يعني اذا تم الخطا في mathematics يغتفر، يعني معظم الاحيان يغتفر، يعني كم يخصم له علامة علامتين. بس اذا انت اخطات مثلا هون بال AC، هاي اقل شيء مثلا اذا كان السؤال عليه 35، هاي اقل شيء بروح على 7 علامات. فبالتالي بدك تفكر ب تكون فاهم اكثر ما انك بس تحل analytical، لانه الرياضيات عفوا اليوم بطلنا احنا نحل، صار في كمبيوتر يحل كل شيء ويعمل لك تحليل. فاحنا بدنا ايش هون؟ فقط تكون فاهم ال concept وبتشتغل على principle مضبوطة. طيب خلينا نحل السؤال او الجزء الاول من السؤال باستخدام مين؟ باستخدام ال relative velocity. طبعا كمان مرة المحاضرة انتهت، اللي بيحب يغادر الله يعطيه العافية. ال velocity B بتساوي velocity A زائد omega AB cross RB with respect to A. خلينا نشتغل من first step او من first issue. احنا عارفين انه ال acceleration ال velocity بتاعت A بتساوي صفر. وال relative position من B with respect to A، بدك تروح من B ل A. شو مقداره؟ كمان مرة هاي 0.5 عدلوها. شو مقداره كان هذا؟ 0.5. إذا velocity B بتساوي، طلع احنا بدنا نعطي نطلعها بال vector. ال omega 6 راديان لكل second، بس ايش؟ negative. إذا negative 6 k cross مع مين؟ مع ال 0.5 j. شو بتطلع عندي ال velocity هون؟ velocity B شو بتطلع؟ k مع j i negative، وعندي negative صارت positive، اذا بتطلع عندي point عفوا 3، طلعت عندي 3 i متر لكل second. تمام؟ هي وجدنا V B. الان velocity C، حكينا انه velocity C بتكون في two component، VCX اللي هي بتكون VC cosine 30 و VCY VC sine 30. اذا VC بتساوي 0.5 او عفوا 0.86 VC كامل، طبعا هون vector i plus 0.5 VCJ. أستطيع الآن أن إيش؟ أن أعوضهم في المعادلة الأخرى اللي بدي أكتبها، اللي هي VB أو VC، خليها VC بتساوي VB. طبعا أيهما كتبت صحيح، ولكن دير بالك على omega VC cross مع مين؟ RC with respect to B. Velocity C واضحة 0.86 VCI plus 0.8 0.5 عفوا VCJ بتساوي ال velocity B اللي هي 3I plus omega بدي افرضها ايش؟ positive. مين؟ هاي اوميجا تاعت مين؟ تاعت BC، دير بالك. cross مع ال position، ال position شو اسمه؟ C with respect to B، اذا بدي اروح من B ل C هيك، عكس اللي عملته بال slide، دير بالك. يعني RB هذا عكس لا يساوي، يساويه بالقيمة لكن لا يساويه بالاتجاه، دير بالك. فبالتالي شو بدها تكون عندي هون؟ 0.8 I. إذا أصبحت معادلة واحدة أم معادلتين بمجهولين. من شان أبسط الموضوع بقدر أحكي إنه هذا ال term عندي شو بيساوي؟ 0.8 K في I بتكون J، 0.8 omega BC J. الآن فقط تحليل طرفين، ال I باخذهم مع بعض وال J باخذهم مع بعض. على ما يبدو انه اولا لازم ناخذ ال I، ليش؟ لانه فيها مجهول واحد. ناخذ ال I، يعني اذا بدي ارسمها بالضبط هيك، وهي ال J، وهي ال J. اذا خلينا ناخذ ال I. ال I على الطرف الاول بيكون 0.86 VC، بدها تساوي كم؟ 3 بالعشرة، أو عفوا 3 بالعشرة 3، نعم 3 بالعشرة، لا 3 3 sorry 3. شو بتطلع عندي ال VC؟ قسم 3 على هذا الرقم، تطلع عندك 3.49 راديان لكل second، عفوا مش راديان، متر لكل second. هي طلعت VC. طيب الطرف الثاني شو بقدر اوجد منه؟ انه هون VC عندي كم هي؟ 0.5 في ال VC بدها تساوي ال 0.8 omega BC. طلع لي كم omega BC؟ يطلع عندك 2 18%. صحيح حكي ولا لا؟ راديان لكل second. طبعا ليش طلعت 16%؟ تقريبا يعني ما يعني لانه هون احنا بنقرب ل 2 digit. okay؟ وضحت الفكرة؟ طلعت معنا positive، اذا فرضنا كان صحيح انه مع عقارب الساعة. عكس عقارب الساعة، عفوا عكس عقارب الساعة. وضحت شباب كيف جبناها؟ How to go step by step and finally calculate the velocity of a. يعني احنا لانه جزء احنا شرحنا المادة بداية، فبالتالي مشان هيك احنا طولنا لوجدناها. بس طبعا طريقه المين؟ طريقه ال IC انا برايي اسهل بكثير. احيانا نيجي نقول لك specifically determine or locate، هيك باللغة الانجليزية بالضبط نحكي locate the position of zero او instantaneous zero velocity. حدا عنده اي استفسار اخر؟ دكتور بدي اسالك، omega BC نفس omega C ولا بتختلف؟ لا لا شوي، انت شو حكيت؟ omega BC هي نفس omega C؟ لا دير بالك، C ما بتتحرك. omega C. عفوا ما بتعمل rotation. C شو بتعمل؟ C فقط بتعمل sliding. فهي معها يعني هي النقطة C هاي يعني اللي بيسبب الحركة تاعتها هي ال omega BC، ولكن النقطة C نفسها ما بتعمل rotation، بتعمل ايش؟ sliding. بالعادة احنا اللي بيعمل rotation هو بدناش نحكي عن ال particles او نحكي عن line، يعني AB بيعمل rotation، BC بيعمل rotation. okay؟ لو كانت نقطة ثانية مثلا CD هنا بصير يعمل rotation، بس ايش؟ اذا كان محدود بهذه الطريقة لا يعمل rotation. هاي ليش؟ لانه sliding motion only. حدا عنده اي استفسار اخر؟ شباب هاي الاستفسارات عن جد هي اللي بيخطئوا فيها الطلاب بالامتحان، فاذا في ببالك شيء اسال.